بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا. الله ما شاء الله. أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. الله ما شاء الله، أحسنت. ذلك فضل الله. ما شاء الله، سبحان الله. ذلك فضل الله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الله ما شاء الله، أحسنت وزينت، بارك الله فيك. ذلك فضل الله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الله ما شاء الله، أحسنتم، أحسنتم. شرح الله. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم. الله أحسنتم، قد أديتم حق تلاوته. ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. الله إن ذلك على الله يسير. الله إن ذلك على الله يسير.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب. الله ما شاء الله، أحسنت، بارك الله فيكم، تقبل الله منك. إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. الله ما شاء الله، سبحان الله. والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. الله ما شاء الله، اللهم زيدك، استعليك. ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. الله ما شاء الله، سبحان الله. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب الله أحسنت وزينت، جميل، بارك الله فيكم. وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. الله ما شاء الله. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. الله أحسنت. وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب
إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. سبحانك يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله ما شاء الله. أحسنتم زينتم ما شاء الله. بارك الله فيكم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله ما شاء الله. شيخ تقبل الله منكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. الله ما شاء الله. قد شرح الله صدرك. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله ما شاء الله. أحسنت. هنيئا لكم. بارك الله فيكم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. الله ورفعنا لك ذكرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. شايف جديد ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا.
وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. ما شاء الله.